بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الجزء الرابع. انتهينا من تنصيب كي في ام. الآن حان يعني وقت تشغيل هذا التطبيق واختباره أيضا، ونشوف مع بعض كيف. ظاهر يكون في السيستم. هذه هي الأيقونة الخاصة بي. أيضا في الكيدي نشوف سيستم، نضغط عليها عشان نشغل. لاحظ التشغيل الأولي. إذا ظهرت لك هذه الشاشة فقط اللي تعمله اعمل كونتينيو، حينصب ملفات معينة في حزم يحتاجها. انتظر هذا ينتهي. لسه بيكنس هنا. يلا يا حبيبي خلص. الآن انتهينا. هذه هي واجهة تطبيق الكي في ام، الواجهة الرسومية، وواجهة بسيطة وسهلة، يعني تتعامل معها بكل أريحية وما في أي تعقيد. طبعا تشغيل الكي في ام ممكن يتم عن طريق التيرمينال أيضا، أو عن طريق هذا التطبيق الفورتال ماشين مانجر. فأي يعني عندك خيارين ممكن تستعمل فيها اللي انت تحب. فالبعض يحب انه يستعمل التيرمينال، والبعض يحب انه يستعمل بالواجهة الرسومية. طبعا نشوف بالواجهة الرسومية. عندك الفيو هنا. الفيو تعرض بعض الخيارات. عندنا السي بي يو، وعندنا الهوست سي بي يو ايضا. خلينا نشوف الاعدادات. طيب نلاحظ الان يقول لك enable system track. عشان نعرض الايقونة في هذا الشريط هنا اللي بالاسفل، نأشر على هذا. لاحظ الايقونة الان ظهرت هنا. ممتاز. عندك ايضا يمديك تضبط بعض الاعدادات على حسب يعني عملك او حاجتك. طبعا هنا الفي ام ديفولت، جرافيك تايب سيستم ديفولت. اوكي، edit space USB ممكن يس ونو. عندك الستورج فورمات، عندك تختار اذا كنت يعني عارف ايش بتسوي او اتركه كما هو. الكونسول عندك الريزايز وكل حاجة. الفيدباك عندك، يعني حتى اعداداته سهلة جدا، ما هي معقدة. نشوف هذا الكونتاكت انفورميشن اوفر فيو. نشوف هذا اسم المشين الكامل. اذا كان يعني شغال المشين حتشوف مؤشر هنا السي بي يو والميموري بيطلع كامل.
فيرتشوال نتورك. عندك هنا ايضا بيعرض لك كل حاجة. ممكن تضبط الاعدادات على حسب ما كان قلنا على الستورج. التخزين عندك لسه ما عندنا شيء. طبعا بمناسبة الخصوص يعني الحديث عن الايمج او تخزين الايمج او الجهاز. طبعا الجهاز لما نعمله بنعطيه مساحة مثلا 20 جيجا او 30 جيجا، هذه 30 جيجا فين يعني بيتم حفظها، او المساحة او المشين هذا فين بيتم حفظه؟ هذا المسار اللي بيتم فار لب، بعدين عندك لب فارت، بعدين ايمج. في هذا الملف او المجلد بتكون جميع الصور موجودة فيه. طيب عشان كده قبل لا نواصل بس في يعني نظرة بسيطة. لاحظ عندي الهوم والبوت والروت. انا عملت التقسيم هذا كيف؟ عملت الهوم عندي اولا عندي هارد ديسك حجمه 500 جيجا. عملت الهوم اعطيته تقريبا حوالي 210 جيجا. تمام. عندي الروت ايضا فصلته واعطيته تقريبا حوالي 230 جيجا. ليش 230 اعطيت الروت؟ لانه اذا كان عندي اجهزة وهمية، فلاحظ اذا عملت مثلا 5 اجهزة و6 اجهزة، فكل جهاز مثلا بعطيه 30 جيجا او 20 جيجا. اذا كان التقسيم العادي حيكون ضغط على الروت ايضا مش هيشتغل معاك. لكن كذا انا عندي 230 جيجا عملتها، فممكن اعمل لي حتى 10 اجهزة 20 بعطيها وزي كذا. بهذه الطريقة عندي الهوم هنا لوحده، وعندي الروت ايضا عملته. طيب فين نشوف الملفات او الايمج اللي قلنا عليها فين بيتم حفظها؟ بيتم حفظها نشوف نفتحه. طبعا ما نفتح بالروت. طبعا في الكي دي اي تستعمل هذه الطريقة. كي دي اس يو بعدين دي او دولفين. هذا الامر عشان نخش بواسطة حساب الروت عشان نشوف شنو. الآن يطلب انك تكتب حساب الرقم السري الخاص بالجزر. اوكي الآن دخلنا. نجي على اللب زي ما قلنا. لاحظ هذا المسار لب، بعدين لب فارت، بعدين ايمج. طيب هذا اللب فارت وهذا الايمج. لاحظ فاضي الان ما في اي، لانه ما عملنا اي جهاز. لكن لما تعمل جهاز وهمي حيطلع ملفه هنا موجود والمساحة حقته كاملة. فانت براحتك يعني اذا كان عندك بتعمل اجهزة وهمية كثير عندك، قسم هذه التقسيمة يكون افضل. الهوم لوحده والروت لوحده، وتعطي الروت تقريبا مساحة فوق 200 جيجا، والهوم ايضا فوق 200 جيجا، يعني ما عندك مشكلة. لانه البوت اللي بياخذه كله 500 على حسب الرامات اللي عندك. مثلا انا عندي رامات الرامات عندي 21 جيجا. 21 جيجا يعني اقل شيء بعطيه 10 جيجا سواب، والباقي اقسمه بين الهوم والروت. اظن وصلت الفكرة. طبعا الان اوقف التسجيل وننتقل للجزء الثاني ان شاء الله.